هلو ماي دير ستيرز، اهلا بيكم طلاب الاعزاء جريد 3 في حلقه جديده ودرس جديد من دروس الماث. النهارده ان شاء الله هناخد اخر ليسون في شابتر 1 تيلينج تايم. عشان نقدر نعمل تيلينج تايم محتاجين نعرف اول حاجه how to ask about time، ازاي نقدر نسال عن التايم في two forms. اول حاجه ممكن نقول what time is it، what time is it، what time is it. ممكن تقول كمان what is the time، what is the time. يبقى what time is it و what is the time. اوكي طيب تعالى كده نشوف حاجه كمان تاني عاوزين نعرفها، ايه ال two kind او ال two types of clock. احنا عندنا two types of clock. first one analog clock، الكلوك دي بنقول عليها analog clock. وفي ال second one digital clock، digital clock. يبقى انا عندي two kind او two types من الكلوك، analog clock و digital clock. اوكي طيب محتاجين كمان نعرف ال difference between ال AM and PM. This boy is sleeping. ال sleeping ده بيكون في ال AM or PM؟ لا ده في ال PM. in the night، in the night. اوكي يبقى ده PM. طيب البوي ده go to school، ده رايح السكول بتاعته، يبقى in the morning، يبقى ده AM. AM يبقى انا عندي كده ال AM is any activity that I doing in the morning, but PM is any activity I doing afternoon and at night. يبقى أنا عندي ال AM في ال morning، أما ال PM at afternoon and night. أوكي ده ال difference between AM and PM. تمام. طيب الكلوك بتاعت الانالوج كلوك في عندي عشان نقدر نعمل reading التايم او تيلينج تايم، في عندي في الانالوج كلوك short hand for hours و long hand for minutes. يبقى انا عندي short hand for hours و long hand for minutes. طيب to telling time in the first we will talk about o'clock. O'clock when we see the long hand stop at 12. لما نلاقي ان اللونج هاند واقفه عند ال 12 يبقى دي كده هنقول عليها o'clock. اوكي for example the short hand stop at 3 now and the long hand stop at 12. يبقى لما احب اسال عن التايم هنقول ايه؟ what time is it او what is the time. هتقول لي انت ايه؟ it's 3 o'clock. it's 3 o'clock. For example it's 1 o'clock. it's 1 o'clock. Another one 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, it's 5 o'clock, it's 6 o'clock, it's 7 o'clock, it's 8 o'clock, it's 9 o'clock, it's 10 o'clock, it's 11 o'clock. Okay, it's 12 o'clock. When we see the long hand stop at 12 we will say o'clock, and look the short hand stop at any number. Okay طيب next one, if the big hand stop at 1, long hand stop at 1. To convert it to a digital clock, 1 it will become 5, 2 10, 3 15, 4 20, 5 25, 6 30, 7 35, 8 40, 9 45, 10 50, 11 55 and 12 0. ده لما نيجي نعمل convert من الانالوج كلوك للديجيتال كلوك. اوكي for example the long hand stop at 12 so I will put 0 and short hand 2 so I will write 2 0. Okay another one, look long hand stop at 1, it's 5, and short hand at 2 so it will be 2
5. Next one. 2, 10. Okay. Next one. 2, 15. It's 2, 20. It's 2, 25. اوكي يا شباب؟ يبقى انا بشوف السمول شورت هاند at number، يبقى ده الاورز بتاعتي، واللونج هاند ده لما نيجي نعمل كونفرت للديجيتال، ال1 5، ال2 10، ال3 15، ال4 20، ال5 25، ال6 30، ال7 35، ال8 40، ال9 45، ال10 50، ال11 55، ال12 0. اوكي؟ طيب بيقول choose the correct answer. انا هنا مديني الانالوج كلوك وعاوزين نعملها كونفرت لديجيتال كلوك. فانا هنا اشوف الاول الشورت هاند. الشورت هاند at 3، يبقى الكوريكت انسر يا اما السكند وان يا اما الثيرد وان. طيب اللونج هاند at 4، طب at 4 يبقى دي 20، يبقى 3 20. اوكي؟ next one. هنا الشورت هاند at 8، يبقى هي الفيرست يا السكند. طب اللونج هاند at 1، ال1 دي في اللونج هاند تبقى ايه؟ تبقى 5، يبقى 8 5. next one. هنا الشورت هاند between 5 و 6. خلي بالك بقى، في لما نيجي نعمل كونفرت من الانالوج كلوك للديجيتال كلوك وتكون الشورت هاند between two number، فبنعمل تيك للسمولست نمبر. تيك لمين؟ للسمولست نمبر. يبقى هنا السمولست نمبر اللي هو ال5، يبقى هنا ال5 35. اوكي؟ another example. هنا الشورت هاند between ال6 وال7، يبقى هنا هنعمل ايه؟ هنعمل تيك للسمولست نمبر اللي هي ال6، يبقى 6 45. اوكي؟ تمام. الحاجة التانية بقى ان احنا دلوقتي عايزين نعمل ريدنج او تيلينج التايم في الانالوج كلوك، مش هنعمل لها كونفرت من الانالوج لديجيتال، احنا نعمل وات از ذا تايم لما يكون انالوج كلوك. فانا هنا عندي ال12 قلنا o'clock، انما ال3 we can say quarter or 15، وال6 half or 30، وال9 هتبقى quarter or 45 or 15. تمام، هنخلينا 15 مش 45. اوكي؟ طيب يبقى الكورتر في الانالوج هتبقى 15 like 3. بس هنخلي بالنا بقى ان في عندنا تو سايد، في الرايت سايد وفي ليفت سايد. في الرايت سايد هتكون past، وفي الليفت سايد هتكون to، يبقى past و to. ازاي؟ تعالى كده نشوف اكزامبل. انا هنا عندي short hand at 1 واللونج hand at 4. فاللونج hand at 4 فهنقول 20 past 1. 20 past 1. اوكي؟ تمام. طيب هنا الشورت هاند at 3 واللونج هاند at 6. طيب هنبدأ باللونج هاند. اللونج هاند اللي هي at 6 يا اما نقول 30 يا اما نقول half، بس باست. يبقى احنا اتفقنا في الرايت سايد ده باست، يبقى معاهم ال 6 كمان، يبقى هنا 30 باست or half باست، وبعدين نقول السمولست هاند اللي هي الشورت هاند 3، يبقى 30 باست 3. طيب نشوف بقى الاكزامبل ده مين هيساعدني فيها يا شباب؟ ها، اللونج هاند at 2 و2 احنا قلنا 10، يبقى 10 باست 10 باست وات؟ 10 باست 9. اوكي؟ طيب another example. الشورت هاند at 7 واللونج هاند at 5. ال5 دي احنا قلنا 25، يبقى 25 باست 7. 25 باست 7. اوكي؟ هنا 25 I'm so sorry 25 I forgot 5، يبقى هنا 25 باست 7. اوكي؟ تمام. هنا بقى نشوف ايه؟ البيج هاند اللونج هاند at 8. لما تبقى at 7 8 9 10 11 فهنقول 2. طيب ال 8 مش هنقول 40، امال هنعمل ايه؟ قال لي ال 7 هتبقى 25، ال 8 20، ال 9 15،
or quarter، ال 10 10، ال 5 5. بس احنا بقى هنا في الشورت هاند هناخد ال biggest number، لان هنلاقي الشورت هاند between ال 1 وال 2، فهناخد ال 2. ازاي يعني يا مستر؟ 25، ال 8 20، ال 9 15، ال 10 10، ال 11 5. بس ده البارت بتاع 2. يبقى هنا هنقول 22 2، 22 2. اوكي، another example. هنا مستر البيج هاند at 9. ال 9 احنا قلنا هنقول quarter، وممكن هنقول 15، بس ده البارت بتاع 2. يبقى quarter 2. quarter 2 مين بقى؟ الشورت هاند هنا between ال 4 وال 5، فهناخد البيج هاند، فهناخد البيج نمبر اللي هو ال 5. يبقى 15 to 5. 15 to ايه؟ 5. we can say quarter to 5. طيب another example. هنا مستر البيج هاند at 11. ال 11 قلنا 5 5 2، يبقى 5 to what؟ 5 to 10. اوكي؟ another example. هنا البيج هاند at 10، يبقى 10 10 to what؟ 10 to 7. اوكي؟ تمام. اهم حاجه كده احنا عرفنا ازاي بنعمل ask about time، عرفنا ال difference between ال two kind of clock اللي في analog وفي digital، وعرفنا ال difference between AM and PM، وعرفنا ازاي بنعمل convert من analog ل digital، وعرفنا ازاي بنعمل telling time في ال analog clock. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس. اشوفكم في حلقه جديده. Goodbye and good luck.